السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم محمد رغيس من الجزائر، من بلد المليون ونصف مليون شهيد. والله يا خوتي انا هنا عايش في ابو ظبي، راهي صحراء صحراء، راهي اقسم بالله بسكره خير منها، راهي كي خنق سيدي ناسي. بصح كي عادوا خدامه وعادوا يعني ناس تفهم تعرف كيفاش تنفيستي في دراهمها، رجعوها هي خير من l'Europe. او les Européens يجيو لهنا يدهشوا منها ابو ظبي. و plus de ça المطر ويصب، والظاهرة غدوة راح يصب الثلج هنا، يعني صحراء صب فيها المطر ويصب فيها غدوة الثلج. بلاد خير، بلاد عبادها متربين، القلوب صافية، ها ربي سبحانه يمد على القلوب. ثم في الجزائر صليتوا صلاة الاستسقاء، صليتوا صلاة الميت، نافع ربي والله نافع ربي. عييتوا عييتوا، اي تصلوا واش تصلوا؟ ربي سبحانه حنين كريم، شوف على القلوب، شوف على القلب. ها احنا رانا خوباثة، زوج صحاب يمشيو مع بعضهم، الاخر يحفر الخوف والاخر راهو يستنى وقتاش يغلط باش يبزقوا. يا اخي ما كذبناش، تحب تخدم في الجزائر ما تنجمش تجيب معاك dossier معمر بالوراقي، هذه extrait de naissance، هذه شهادة نعرف الوفاة تاع باباك، هذه شهادة الزواج، هذه باللي ما عندكش سكنة، هذه باللي راك في الجامعة راك فوت service national. واش يخسر عليك خويا؟ عندك كتاب؟ ما عنديش. مالا بابا bye bye. واش دخلك يا حبيبي؟ ما دامت انا عندي les papiers وعندي هنا في الدماغ وعندي الذراع ما نخافش. انا ما قبلتنيش في الجزائر، انا هنا في ابو ظبي واني خدام والحمد لله. ما اي واحد اخويا ما لقاش روحو يهز كابتو والهجره، الهجره الثانية الشرعيه، لا تروح l'Europe تروح الاخر اخويا او الخليج او روح لدبي روح لقطر حبيبي. والله يطلبوا الناس المحترمين والناس المثقفين. وش يخسر عليك هنا؟ interview نص ساعه خويا، what بالانجليزيه ثاني، brother what you have in your mind. تقول له خويا وش عندي وش عندي وش عندي. okay congratulation you are welcome in us company man. احنا بنحب اللي عندهم ال capacité. واذا لقاك هنا مغلق ما كاش مخلخل شويه، والله غلفها ما يدخلوها لك هنا، والله ما يبخلوك. اذا عندك يديوك، اذا ما عندكش يدخلوك الفهامه. في الجزائر اذا عندك ما يقبلوكش، اذا ما عندكش تهردت عليك. وعلاه الوقت نبقاو كيما هكا؟ الوقت انا نهضر هكا من المضره تاع البلاد. فوتنا service national عامين.